بسم الله. السلام عليكم حبيبات ديالي، كيف نتوما؟ توحشتكم بزاف. اليوم ان شاء الله جبت لكم وصفه جديده اليوم مع هاد الحراره اللي حنايا مقبلين عليها، ومع هاد البلاء الله يرفعوا علينا. ضروري كنبغيو شي حاجه بارده اللي تبرد علينا وتحلي. اليوم جبت لكم هاد الوصفه ديال تشيز كيك، كتجي غزاله وكتجي رائعه، غادي تعجبكم بزاف بالفخيز وبالنكهه ديال الحامض. خليكم معايا باش تشوفوا كيفاش غنحضروها. طبعا كملوا الفيديو حتى الاخر لان الوصفه كاينه في الاخر. وفي الاول بغيت نشارك معكم واحد شويه د الحداقه وشنو شريت. وطبعا خليكم في الاخر تشوفوا النوع د الفرماج اللي استعملته، فقط شريته غير ب 10 دراهم، والتزيين ما فايتش حتى هو 10 دراهم. خليكم معايا وفرجه ممتعه. المهم ضروري ملي كيخرج العيد كتلقى الروينه في الكوزينه. انا مره ما داز رمضان والعيد وديكشي، فكتعرفوا الكوزينه كتكون 10/10 دائما واقفين فيها. دائما واخا كنظموها واخا اللي كان ماشي بحال، لان كيكون الاستعمال ديالها بكثره. فهاد الايام هادي قلت غادي ننظم بعض الحاجات اللي عندي وغنرد كل حاجات، خصوصا بانني خديت التقضيه وخديت بزاف د الحاجات، فبغيت ننظم كل حاجه في مطعم. كيف ما شفتوا هذوك العلب شريتهم من المنظمات، شريتهم من بيم. قلت غادي نزيد ننظم بهم، صراحه رائعين. غنوريهم لكم هنايا. كيف ما شفتوا انا عندي هاد الطاجرات هادو كاملين اللي من تحت الفران، عاملاهم خصيصا ديكشي ديال الفران والقطاعات والليمون وديكشي، فعجبوني هادو. بديت كنظم بهم، عدلت فيهم القطاعات وديكشي اللي كنحتاج. فانا شريت صراحه واحد الكميه مناسبه ديال هاد المنظمات هادو، فغادي ننظم بهم في الكوزينه، وغنظم فيهم كذلك في بيت النعاس وبيت مصطفى والحمام. المهم هما عندهم استعمالات عده. صافي دابا غادي نكمل التنظيم. هانتوما كيف ما كتشوفوا مورا ما رتبت كل حاجه في موضعها. هذا هو الترتيب العادي دابا، لان هادو الاستعمال اليومي. اما الحاجات المزيانه عندي مخبيين بوحديتهم. هادو الحاجات اللي كنستعمل، يعني سبقت الحاجات اليوميه الفوق والماكله وديكشي. وهنايا كيف ما كتشوفوا التقضيه كان جابها لي راجلي، ف قلت غادي ننظم عاوتاني كل حاجه، لان ملي كيخرج رمضان كيمشي معاه رزقه وكيجي رزق اخر جديد. الله ييسر على الجميع والله يعاون كل واحد، والانسان يمشي على قد الجهد ديالو، وربي ما كيحرم حتى شي واحد من الرزق. راه الانسان ما كيموت حتى كيستوفى الرزق ديالو كامل. ماشي الهدف من انني هاد الفيديوهات، لا انا ولا غير، العلم لله، انني نبين شنو شريت. راه ما كاين والو، راه كاين الروز والبوط والخضره يعني هادشي عادي. راه ما كنبين لكم لا ذهب ولا شي حاجات، باش كاين بعض الاخوات اللي كيبقاو يعطيوكم كيعطيو شي تعاليق. المهم الله يهدي ما خلق. هنايا كيف ما شفتوا كنرد لاباط والروز اللي تيسر جابو راجلي. هاو كذلك هاو كنبغي تقضيه اللوز والزنجلان والنافع وديكشي. علاش؟ لان عاوم ملي كيخرج رمضان كيسالي ديكشي كامل. كنبغي انا بما ان بحكم كنعمل وصفات ونعمل الحليوات ديكشي، كنبغي الحاجات يكونوا موفرين، خصوصا دابا مع هذا الحجر هذا. يعني من الاحسن كنتقدى واحد الكميه ديال 15 يوم ولا شهور كل مره، على حسب اللي يسر الله. فيعني التقديه كتكون زايده شويه على قبل. علاش؟ لان دابا مع الحجر الله يرفع علينا هذا البلاء الخروج كيكون قليل. وانا دائما دابا ملي خديت الترمومكس صراحه وانا ما كنستعملش العطريات الزنقه. كنحاول ما امكن نوفر الحاجات اللي هي صحيه وتقليديه في الدار، الكونفيتور وبزاف الكاتشوب ومايونيز ومبينهم العطريه. فانا هنايا كنطحن، كناخذ غير 5 دراهم. 5 دراهم، ما كناخذش كميه كبيره. كنجيب 5 دراهم سكينجبير، 5 دراهم خرقوم، 5 دراهم الابزار، الكمون يعني البلدي وديكشي. وكنطحن وكنعمل القريعه اللي غتعمر لي القريعه فقط. وكنستعمل ملي كتسالي وكيمشي يجيب لي الزوج ديالي اضافه اخرى، زعما كميه اخرى نفس الشيء. ولكن نقول لكم فرق كبير ما بين الخرق والسكينجبير المطحون على اليد واللي كيتباع على برا، لا في المذاق ولا في اللون ولا في كل شيء. ما زعما صراحه الانسان اللي كيحضر داكشي في الدار فرق كبير والله. كنحافظوا بعدا على راسنا وعلى وليداتنا واقتصادي وكل شيء. صافي هنا كيف ما كتشوفوا كنكمل هذا الترتيبات. انا حاولت غير نبقى ندخل معكم شي شويه باش ما يبقاش الفيديو فيه غير الوصفه، ويكون فيها واحد روتين خفيف، ومن تشوفوا بعض الترتيبات اللي طبعا انا ما كنعمل لكمش كل شيء، ولكن كل مره نبقى نشارك معكم بعض الحاجات.
صافي هنا كنرتب هادشي. المهم شي نهار ان شاء الله غادي نعمل لكم ترتيب كامل ديال الكوزينه وكيفاش رتبت، خصوصا مع ملي شريت المنظمات وديكشي. على لي مالا نشارك معكم كل مره، نقترح معكم افكار. صافي هنا كيف ما كتشوفوا كنخوي ديك الخرقوم ديالي. انا كنعمر على اساس كتعمر لي القريعه الاستعمال، وتقدر اذا بقى لي كنعمر قريعه اخرى كنخليها منزله بعيد من ما كنحتاج. ولكن دائما كنفضل انني نعمل كميه اللي غنحتاج ما تفوتليش بزاف شيوال. وهنايا كيف ما كتشوفوا غادي نشارك معكم واحد الحاجه شحال بقيت نتسناها تجي ما كان الحجر وما كانش عندي كيفاش توصل لي وديكشي. ها هي وصلت، شريتها من عند تورك ديكوراسيون. هاد السيده هذه الرائعه، غادي ننزل لكم رقم التليفون ديالها اللي بغى يشريو من عندها الاشياء. دابا كتليفريو صراحه. انا كومونديتها ليله قبل وصلتني لغدا ديالو. المهم انا كومونديتها ماشي ليله قبل، كومونديت بحال دابا اليوم في الصباح مشيت خلصت له غدا في نفس النهار مع 10 الصباح كيعيط لي السيد كيقول لي راه السلعه ديالك انا تحت الباب. وهذه هانتوما غادي تشوفوها شنو هي. هذا صراحه كنت دائما ماما كانت شراتها هي الاولى ليا، شراتها من عندها نفسها، ودائما انا كنت شهوتي فيها كنقول خصني نشريها. ومع كل مره كنقول دابا نشريها بلاتي. انا مع بالي كانت الفكره ديال نبدل الكوزينه. المهم خليتها غير جبرت الفرصه، اتصلت بها قالت لي بان باقي ما كان ليفريوشي، ولكن ملي بدات كتليفري قلت لها عافاك ما تنسانيش. ايوا ها هي هانتوما كيف ما كتشوفوها. هذه هي ديك العلب اللي كنخزنوا فيهم البصل وبطاطا وثوم. صراحه رائعه. شو ماشا كتحمق على شي حاجه اسمها الكراطن، خصها غير ننزل باش تنقز. وصافي ها هي شفتوها كيف هي هاد العلب هادو كيجيو كيحمقوا صراحه، عجبوني وحتى الشكل ديالهم كيجي مزيون. والاهم انهم كيرطبوا. وانا حيتاش ما بقاش عندي فين نعمل، انا ما كيعجبنيش نعمل، ما نكذبش عليكم. ديك يعني هادوك الحمال هادو اللي كينظموا الخضر ديال البلاستيك وديكشي وكتعجبني هادو. كانت عندي ديال اينوكس ولكن كانت عندي ليسباس كتدي ليسباس ومن بعد كبدات تدرا وعجبوني هادو. قلت علاش ما نبدلش بهم ونشوف. ان شاء الله في اقرب فيديو غادي نشارك معكم كيفاش جا الشكل ديالها هذا النهائي، وغادي نشارك معكم بعض المشتريات. المهم انا فيما كنعمل شي حاجه اللي تكون مناسبه طبعا غادي نشاركها معكم. دابا اول حاجه غادي ندوزو باش نحضروا التشيز كيك ديالنا. غادي نبداو القاعده ديال البسكوي. غادي نعملوا 200 غرام ديال البسكوي، اي نوع ديال البسكوي بغيتو. انا هنايا استعملت بسكوي ماريا، نتوما استعملوا اي نوع بغيتوه. غادي نعملوه في البول وغادي نعملوا 20 ثانيه سرعه 7 باش غادي يطحن البسكوي. بالنسبه للاخوات اللي ما عندهمش ترموميكس غادي نعطيكم حتى الطريقه تخدموا بلا ترموميكس هانيه، يعني ماشي مشكل. غادي تطحنوه في الطحانه ولا غير مثلا تعملوه في شي ساشيات وتضربوه بالمدلك. صافي غادي نزيدوا له ساعتك واحد 80 غرام ديال الزبده. وغادي نعملوا له بالنسبه للاخوات اللي عندهم ترموميكس 2 دقائق، الحراره 50، السرعه 2. وبالنسبه للاخوات اللي ما عندهمش ترموميكس غادي يذوبوا الزبده بوحديتها في كاسرونه. من بعد غادي يكونوا البسكويت طحنوه وغادي يضيفوا الزبده على البسكوي ويرملوها وغادي يكون عندهم الخليط واجد. انا كنحاول نعطيكم بجوج طرق باش الاخوات اللي ما عندهمش ترموميكس ما يقولوليش واش حنا ما عندناش ترموميكس ما نقدروش نعدلوها. انا راه كنعطيكم اهم حاجه هي الوصفه ناجحه 100%. صافي غادي ناخذ المول ديالي. من الاحسن المول يكون كيتحل باش كتسهل عليكم ولا يكون غير لو سيركل بوحديتو يعني بلا قاعده. اما لي مول اللي كيكونوا مشدودين صعيب باش تقدروا تزولوها منه. تقدروا ساعات غير تقطعوها من الداخل. ما يفضل ان يكون كيتحل ولا هاد غير لو سيركل بوحديتو. صافي غادي ناخذ البسكوي ديالي كيف ما شفتوا طحنته وغادي نعملوه في المول. وغادي نبدا نضغط عليه هكذا يا بسباتولا يا بيدي. انا صراحه ضغطت عليه بيدي ولا مثلا بالقاعد الكاس باش كيقبط الشكل ديالو. وغادي ندخلو للثلاجه يبرد بيد من ما ندوز نحضر باقي المكونات اخرى. صافي ضروري تدخلوه للثلاجه باش الزبده كتتفاعل مع البروده وكتخلي البسكوي ديالنا يتقبض. فهاد الاثناء هذه هانتوما هذا هو الشكل ديالو. دابا غادي ندوزو باش غادي نحضروا باقي المكونات. غادي نحتاج 300 غرام د لا كريم
انا عندي هنا لا كريم ماشي حلوه. اذا كانت عندكم حلوه ما غاديش تحتاجوا تعملوا السكر. بالنسبه للاخوات اللي ما عندهمش لا كريم حلوه بحال اللي غنعمل انا، كاين جوج احتمالات: يا غادي تضيفوا 100 غرام ديال الحليب مركز المحلى، يا غادي تضيفوا السكر كلاصي. اول حاجه اش غادي نعمل؟ غادي نطرب لا كريم فريش بوحديتها حتى غادي تضاعف الحجم ديالها. بالنسبه اللي عنده الترموميكس انا طربتها 4 دقائق على سرعه 3.5. في الاول هما عطيني 2 دقائق ولكن ما طلعتليش مزيان، انا بغيتها تطلع شويه باش كيجي الخليط ديالي يجي متماسك. وبالنسبه للاخوات يطربوه عادي بالطرب. غادي ناخذ كذلك واحد 3 الاوراق ديال الجيلاتين، غادي نرطبهم في الماء يكون بارد، وغادي نخليهم بيد من ما نحضر باقي المكونات. في هذه الاثناء هذه غادي ناخذ 300 غرام ديال الفرomاج الابيض. ممكن تستعملوا اي نوع ديال الفرomاج ابتداء من جبلي ولا كيري ولا مثلا فيلادلفيا حتى الماسكاربون، حتى اي نوع بغيتو. غادي نضيف معاه انا في هذه الاثناء هذه تقدروا تضيفوا 100 غرام ديال السكر كلاصي، يا تقدروا تضيفوا 100 غرام حتى 150 ديال نيستلي كراميل، نيستلي عادي حليب مركز محلى. واللي عنده لا كريم فريش حلوه يقدر يعمل غير 50 غرام ديال السكر كلاصي صافي. غادي نضيف معاه كذلك واحد 50 غرام ديال الفريز مجمد، وغادي نضيف معاه قشور ديال الحامض، وغادي نضيف معاه نصف حامضه، عصير نصف حامضه صافي. غادي انا هنايا كيف ما كتشوفوا غادي نضيف بعض النكهات. غادي نضيف النكهه ديال الفريز ولا الفرامبوز والنكهه ديال الحامض. هذه اضافه اختياريه انا بغيتها باش نخرج المذاقات. نتوما اذا ما بغيتوا تستغنوا عليها تقدروا ما تعملوهاش صافي. غادي نطرب هاد المكونات هادو 30 ثانيه على السرعه 5 صافي. هنا كيف ما كتشوفوا مره ما طربناه المره الاولانيه 30 ثانيه السرعه 5. غادي نعاودوا نخلطوا الجوانب مزيان ونعاودوا نطربوهم مره ثانيه 30 ثانيه السرعه 4 باش غادي يتماسك لنا الخليط ديالنا. بالنسبه للاخوات غادي اللي ما عندهمش ترموميكس غادي يطربوا مزيان هاد المكونات بالطراب اليد، بالطراب يعني بالباطور ولا بالعجانه ديالهم حتى غادي يتماسك لهم الخليط. انا كيف ما كتشوفوني كنعطيكم جوج طرق، يعني الاخوات اللي عندهم ترموميكس واللي ما عندهمش. في هذه الاثناء هذا غادي ناخذ 3 ديال الاوراق الجيلاتين اللي رطبناهم، غادي نزيد معاهم 2 معالق كبارين ديال الماء، وغادي نعملوهم في كاسرونه وغنعملوهم على البوطه حتى غادي يذوب لنا ديك الجيلاتين ديالنا، غير يذوب يعني غير يشرب الحراره، ما غادي يغلي ما حتى شي حاجه. في هذه الاثناء هذه ملي غادي يذوب غادي نرجع باش غادي نضيفهم على الخليط صافي. هنا كيف ما كتشوفوا مورا ما دبنا الجيلاتين غادي نضيفو على الخليط ديالي وغادي نشد. غادي نطرب هاد المكونات هادو 10 ثواني على سرعه 3 غير باش يتجانسوا. اخوات اللي ما عندهمش ترموميكس غادي تضيفوا هاد الخطوه هادي وغادي تخلطوها غير بسباتولا بيدكم، ما محتاجين انكم لا تطربوا ولا حتى شي حاجه صافي. غادي نرجعوا دابا نجبدوا ديك لا كريم فريش ديالنا اللي طلعناها، ها هي كيف ما كتشوفوها كنكونوا عاملينها ديجا في الثلاجه تبرد، وغادي نضيفوها على الخليط ديالنا وغادي نطربوها 15 ثانيه السرعه 3. بالنسبه للاخوات عاوتاني اللي ما عندهمش ترموميكس نعاود غادي تطربوها غير بيدكم بواسطه سباتولا، وغادي انا واخا طربتها تما غادي نزيد نعاونها بيدي بواسطه سباتولا حتى يتجانسوا لنا المكونات وصافي. هكذا كنكونوا حضرنا الفرماج الكريمه ديال الفرماج ديالنا صافي. غادي نجبدوا المول اللي عندنا كان في الثلاجه ديال اللي عملنا فيه القاعده الاولانيه، غادي ناخذوا ديك الخليط ديالنا ديال الفرماج وغادي نطلقوه تماما مزيان على المول ديالنا. كيف ما كتشوفوا كتجي متماسكه وكتجي غزاله، وملي غادي تدخلوها للثلاجه مع الجيلاتين غادي تزيد تماسك راسها. بالنسبه للاخوات اللي ما عندهمش الجيلاتين يقدروا ما يعملوهاش، غير فقط لا كريم فريش طلعوها شويه مي ما تطلعوهاش بزاف حتى كتولي بحال الزبده، غادي تطلعوها شي شويه وملي غادي تجبدوها مباشره غادي تقطعوا وترجعوا الكميه اللي باقا لكم من الثلاجه، لان واخا حتى بالجيلاتين راه كتذوب خصوصا مع الحراره. ها هو بلا جيلاتين دغيا غادي تبدا تسيح لكم، ما تخليوهاش على برا، فهمتوش كنقصد؟ قطعوا ودخلوها للثلاجه ولا دخلوها المجمد. انا كنخليها غير في الثلاجه ما كنعملهاش في المجمد ملي كتكون بالجيلاتين صافي. وغادي ندخلها حتى تبرد تماما واحد 4-5 سوايع ولا كاع من الافضل خليوها حتى الغدا. وهنايا بالنسبه للتزيين فانا ما كنتعمدش نعمل تزيينات صعابين، فانا شنو كنعمل هي كنعمل الكولي ديال الفريش. كناخذ مثلا 200 غرام ديال لي فروي روج،
ولا المهم اي نوع ديال لي فخوي عندكم يكونوا مجمدين، من الاحسن ولا ماشي مجمدين ماشي مشكل. وكنضيف عليهم تقريبا واحد 50 غرام ديال السكر وكنعملوه فوق النار حتى كي حتى كي يعني كي يبدا يعقد الخليط والفريز ديالنا كيرجع بحال الكونفيتور ياك. وبالنسبه للاخوات ديال ترموميكس كيعملوا 200 غرام ديال لي فخوي روج وكيضيفوا عليهم 50 غرام ديال السكر وكيعملوا 11 دقيقه الحراره 100 سرعه واحد وكيخليهم حتى كيحصلوا على الكولي ديال الفريز. وانا هنايا عملت تزيين بسيط. كان عندي هاد لاصوص هادي ديال الفريز كنعملها بزاف لي كلاص كنشريها بثمن مناسب. ها هي كيف ما كتشوفوها انا حاولت نصورها لكم باش تعرفوها. كنشريها ب10 ولا 11 درهم ولا حتى كاع 15 كل مره شحال وكنستعملها. فانا استعملتها جاتني سهله في التزيين. انا قلت لكم بالنسبه للاخوات اللي بغاو يحضروا الكولي في الدار كيجي افضل وكيجي احسن وكيجي افضل طبعا صحيا للوليد. وصافي هذا كيف ما كتشوفوا هو الشكل النهائي ديال الحلوه ديالنا. كتجي رائعه وكتجي غزاله. غادي نقطع لكم تشوفوها كيف كتجي يعني من الداخل السمك ديالها والعرض ديالها كيف كتجي. صراحه كتجي رائعه. جربوها وعطيها لوليداتكم صراحه غادي تعجبهم لما لا مع هذا الجو الحار اللي حنا فيه. وبشي حاجه هكذا مزيونه كل مره نغيروا، مره نعملوا تشيز كيك مره نعملوا لي كلاص. المهم كل مره غادي نشارك معكم وكيف ما تعودتوا مني ان شاء الله نحاول نعطيكم الحاجات اللي هي مزيونه وفي نفس الوقت تكون سهله في التحضير واقتصاديه. نحاول نعطيكم الحاجات اللي كنحضرها انا في المنزل ديالي يعني اللي كناكلها انا وياكلوها وليداتي. صافي هانتوما كيف ما كتشوفوا ها هو الشكل ديالها. شوفوها كيف كتجي تبارك الله. كتجي عامره وكتجي غزاله وكتجي ما دايبه ما حتى شي حاجه. كتجي متماسكه مع بعضياتها. صراحه الجيلاتين كيساعد ما نكذبوش على الله نقولوا لا الجيلاتين زعما الكاطو غيخرج لكم بدون جيلاتين وتبقى لكم واحد المده بحال هكذا. الجيلاتين عنده دور كبير. اللي ما باغيش يعمل جيلاتين يقدر يستغنى عليه فقط. كما قلت لكم حاولوا انكم تخليوها في الثلاجه. جبدوا الكميه اللي بغيتو ما تخليوهاش على برا. وصافي هذا هو الشكل ديالها. كنتمنى يا ربي تعجبكم. ما تنساونيش من الدعم والتشجيع ديالكم اللي هو مهم بزاف. وكنشكركم بزاف على التعليقات المزيونه في الانستغرام وفي الفيسبوك وفي اليوتيوب طبعا. وما تنساونيش بقاو تزوروني في الانستغرام راه كننزل ستوريات كننزل الصور ديال الوصفات وبزاف الحاجات اللي ان شاء الله يا ربي تعجبكم وكنبغيكم بزاف. وطبعا غتلقاو الرابط ديال الانستغرام عندي في صندوق الوصف. اجيو هجموا عليا شي شويه نوصلوا ل 10 ان شاء الله. كنبغيكم بزاف وكنطلب منكم السماحه وكنستغفر الله سبحانه وتعالى تاخذ الصدر مني اي تقصير واي حاجه زعجتكم واي حاجه اللي بدون انني نتعمد انني نعملها فسمحوا لي بزاف. وكنبغيكم بزاف وشكرا لكم بزاف. وانتظروني ان شاء الله في فيديو مقبل وفي وصفات مقبله اللي غادي تعجبكم. وطبعا نتوما خليوا لي التعليقات ديالكم الوصفات اللي كتبغيوهم واللي بغيتو نحضروهم. ما تنساونيش من التعليقات ومن اللايكات. وبالنسبه للاخوات اللي كيقولوا ما كيوصلهمش الجديد زولوا الاشتراك وعاودوا فعلوا الاشتراك وعملوا رمز ديال الاشعارات ويوصلكم الجديد ان شاء الله. مع السلامه.